ارواح وصحاباتي نديرو مع بعضنا هاد الكريمة الاقتصادية بديلة la crème pâtissière اللي نقدروا نحشيو بها les éclairs كانها crème pâtissière. يعني كما نقولوا لهمش بلي راهي بدون بيض، ماهمش راح يفيقوا بها بدون بيض، ما تبان لكم. شوفوا البنات، شوف شوف، تهبل تهبل. المقادير: نسحقوا زوج كيسان كبار حليب، كيلو باكبر كاس عندكم، انا حنكيل بهذا. نديرو جوز، واحد ونزيدو الثاني. ها جوج كيسان، ونزيد له 3 مغارف كبار سكر. انتوما اذا حديروها goût vanille ديروا 4، اذا حديروها شوكولا يعني حتزيدوا لها شوكولا ديروا 3 bombés يكفيو. ها 3، ونزيد لها 2 مغارف كبار bombés aussi نشا. ها نشا مايزينا، نخلط كلش بارد في بارد ونداها تعقد على النار. بعد ما درت كلش نديها للنار. هنا تحبوا ديروا لها la vanille ولا sucre vanillé، كي تعود goût vanille ديروا لها، mais انا comme حنحط لها شوكولا يبقى ما نحتاجش ندير. ها كل جداد، درك نديها تعقد على النار. هاي البنات طابت، شوفوا قوامها كيف يجي كيما la crème pâtissière بالضبط. فرغتها في غميقه، درك حنحط لها chocolat à tartiner. درك البنات نحطوا لها chocolat à tartiner، ديروا 2 مغارف ولا 3 مغارف كيما تحبوا نتوما. نبقاو نخلطوا حتى تدخل هذيك الشوكولا كاملة في la crème تاعنا، نتحصل على اللون هذاك المليح و c'est bon. هاي واجدة la crème تاعنا، غطيناها contact باش ما ديرش الطبقة هذيك. نحتفظوا بها درك في الثلاجة حتى يوصل الاستعمال ونخدموا بها. هاي البنات la crème تاعنا بعد ما بردت فرغتها في poche، ودرك راح نحشي بها هاد les éclairs اللي كانوا عندي من قبل. ها راح نحشيهم ودوك تشوفوا ال résultat final. هاما البنات les éclairs بعد ما حشيتهم بهذيك la crème، شوفوا كيف يجيو. درك نديرو لهم شوكولا ونحطوهم في صحن التقديم. ها هما صحاباتي les éclairs بعد ما عبيتهم بهذيك la crème الاقتصادية تاعنا. دوك نقسم معاكم كعبه تشوفوا النتيجة كيفاه، ما تفرقش على crème pâtissière، juste برك هذه اقتصادية بدون بيض. والوصفه تاع les éclairs تلقاوها في قناتي، كنت شاركتها معاكم من قبل. هنا صحاباتي كنا وصلنا لاخر la vidéo، نستنى منكم تعليق مليح، واللي مش عامل لي subscribe يعمل لي. نتلاقاو ان شاء الله في فيديو اخر. bye bye.